حتى شي، وانا غنتعاون مع تحفه من المنبر هذا، وانا واعدت الناس اي حاجه غنتعاون مع تحفه، وانا مع تحفه، واي واحد غيقول شي حاجه في تحفه انا ضد الناس اللي غيقولوا شي حاجه في تحفه، لان عندي ما يثبت على ذلك. وانا عندي الاوديوات ديال القضاة الفاسدين، وعندي الاوديوات وفيديوهات ديال الوكلاء والنواب الفاسدين، حاشا ولله يكونوا شرفاء واحترامنا للقضاء النزيه، هناك وكلاء لفاسدين وعندي ما يثبت على ذلك. واي نقطه غتمس تحفه انا مع هاد الناس ونجيب الدلائل بان تحفه كان كيقول الصح، بان هاد الناس اللي كانوا كيطلعوا وكيديروا البوز من اجل الانتخابات ومن اجل البوز ديال زيرو تفاهه عندي ما يثبت على ذلك. وهاد الناس اللي كانوا كيطلعوا وكيضربوا في بلادنا عندي ما يثبت على ذلك. انا الان بغيت نتصالح مع هاد الناس، انا ماشي من اجل شي حاجه، من اجل باش نقول كلمات الحق، لانني نهار قلت بانني في الصراع مع تحفه وبان مولينيكس فهو ضحيه كنت كنقول الكلام الصحيح، وبانني ملي قلت بانني انا مع مولينيكس كنقول الكلام الصحيح، وبانني كنقول اي حاجه كنقول الكلام الصحيح، سواء نكون هربان ولا نكون داخل ارض الوطن كنقول الكلام الصحيح. لا تنفكر انايا دابا كتقول عندك اوديوات ديال وكلاء المال، علاش ما تقدمتيش بهذا الشيء هذا؟ علاش؟ واش انت خايف توقع لك شي حاجه؟ اسمع، كانوا عليا ضغوطات في الاول، كانوا عليا بزاف ديال الامور وبزاف ديال الممارسات، وانا كنت ضد تحفه وضد الهام وضدك انت اللي معنا دابا وضد تامر، كنت ضدكم كاملين، والكلام اللي كيتقال على تحفه فهو عاري من الصحه، وانا اشهد على ذلك بانني ماشي كنتلحس لتحفه ولا كنتلحس لشي واحد، انا لا اخاف من احد، اخاف من الله سبحانه وتعالى. دابا انت هذا الدليل هذا اللي عندك هو اللي غادي يخرج مولينيكس من بعد ما حكمت عليه المحكمه ب6 سنين. دابا انت في نظرك هو حميد الصوفي لا ما تجبدش اسماء، لا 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 احنا هو محامي ديال الطرف الاخر. انا غير تنوضع اسئله ما كنسالش. اسمعني للفهم، راه تحفه عارف واستاذ زهراش عارف شكون اللي قدم الشكايه. المزيت عبد المجيد بن حسين رئيس هيئه الضمير هو اللي قدم الشكايه، راه ما قدمش شي واحد. ولكن انت ايوب انت قلتي انت كنتي في هيئه الضمير وانت اللي قدمتي الشكايه، انت قلتيها بفمك انك عضو في انا اللي كتبت. اسمعني، انا اللي كتبت الشكايه، وانا كنت ضد مولينيكس لانني كنت في مشكل مع تحفه ومشكل مع هاد الناس اللي منهم انت. هادشي لا يخفى على الجميع، والا كان القاضي بانه غادي يعطيني شي حاجه ديال الحبس بخصوص كتمت هاد الامور انا مستعد باش ندوز الحبس اخويا العزيز، فهمتيني؟ الدليل هو ادم بن شقرون ملي غادي يوصل للمحكمه ديال الاستئناف غايقول الصراحه، لان هذاك الكلام اللي قال شنو هو الضامن؟ شنو هو الضامن داك الشيء؟ الضامن هو انا. ولكن دابا ايوب انت كتطلب من الناس انهم يثيقوا فيك، وانت كنت ضد هذا الشيء هذا من الاول، كيفاش الناس غادي يثيقوك وانت ما بينتي حتى شي حاجه ملموسه؟ انا اسمعني، انا ما كيهمونيش الناس قد ما كيهمني الانسان اللي مسجون. اما بخصوص مولينيكس انا بغيت نقول الصراحه بان هذا السيد هذا راه كانت واحد المؤامره وكانت واحد الامور، وانا هذا الشيء غندليه للمحامي ديال مولينيكس وغنديه للقضاء. هذا الشيء اللي كاين. اما باش غادي نبدا نقول الحيثيات كيفاش وهذا راه مستحيل، لانني غادي نولي نضرب في القضاء ديال بلادي. هذا الشيء اللي كاين اخويا نبيل. لا ولكن انت بيديك قلتي كاينين شي وكلاء الملك، انت اللي قلتيها ما قال حتى واحد انهم كاينين وكلاء الملك، كاينين وكلاء فاسدين وكاينين قضاة فاسدين، وخير دليل واحد 3 ايام تم اعتقال كم من قاضي وكانوا سماسره ديال المحاكم. يعني حنا ما كنكذبوش، وهذا الشيء ماشي كاين غير في بلادنا، هذا الشيء كاين في العالم، هذا الشيء ما كاينش غير في بلادنا، كاين في العالم. ما تنهضروش على العالم، حنا تنهضروا على القضيه د مولينيكس. دابا انت كتقول لنا واش كاين شي تلاعب في القضيه د مولينيكس؟ كاينين تلاعبات وعندي ما يثبت على ذلك. انت ما تقدرش تطلع تقول الاسماء د هاد الناس اللي كيديروا التلاعبات. انا راني وصلت لهم الكلام، الا جيت نطلع ندير التلاعبات غنولي في التشهير وغنولي في محاسبه قانونيه. صيفطنا حنايا هاد الشيء، الدلائل اللي عندك الاسماء وهذا الشيء لا كان دلائل ماديه صيفطها لنا. انا تواصلت مع الدوكير اللي معاك نيت انت ومع تحفه، راني عاودت ليه قلت ليه الامور كيفاش راه دايره. بديتو كتهضروا على تحفه هو تحفه خارج داخل من الفرقه الوطنيه. هو دابا غيكون كاع في امريكان دابا فين كاين المشكل. ودابا حنا كنتسناو الاستئناف، غنشوفوا ايوب هو قال لك عنده الدليل غادي يدلي به مع المحامي. انا غنقول لكم واحد الحاجه، هو مع الاستاذ هو مع الاستاذ زهراش في امريكا، مزيانه هذه وما تصوروا منها البعابع، مزيانه هذه. يلا
يلا بينوا لي حنيت يديكم يلا. قال لي مرحبا، نضت انا كتبت الشكايه، هو باقي عندي الدليل هنا في هذا البيسي هذا اللي كندوي معاك منه، هذا البيسي اللي حدايا. نضت كتبت الشكايه، شديت الفيديوهات حضرتهم في سيدي في هذا البيسي هذا اللي كان كيشهد عليا. قدمنا الشكايه في رئاسه النيابه العامه بخصوص مولينيكس وبخصوص ادم وبخصوص الام ديالو. شنو درنا في الشكايات؟ درنا فيهم الاخلال بالحياء العام، درنا فيهم التبادل السب والشتم، درنا فيهم التجار في البشر، درنا فيهم بزاف ديال الامور. ومن الفيديوهات اللي درنا فيديو ديال كيميتا مع مولينيكس، درنا فيديوهات مولينيكس مع ادم، درنا فيديوهات مولينيكس مع بعض الاشخاص لا داعي لذكر الاسماء ديالهم، ومنهم الفيديو ديال التخشيه كله. هذا الشيء كان في شهر 8 2025. دازت الامور، وقع مشكل لادم. ادم كان وقع عليه مشكل مع الجيران ديالو هو والام ديالو. فهذاك النهار تم الاتصال بالمزيت من الشرطه القضائيه، الشرطه الالكترونيه ديال المدينه ديال طنجه. صنعوا على المزيت، قال لي السلام عليكم، راك داير واحد الشكايه بالمسمى ادم بن شقرون والام ديالو مولينيكس. المزيت ربط معايا الاتصال، باقي عندي الامور كامله. قال لي غادي تجي عندنا غدا الصباح. المزيت دوا معايا، قال لي غدا غنمشي الصباح لطنجه حيت الشكايه تفعلت. شنو درنا؟ قال لي مزيت واش تمشي معايا؟ قلت لي ماشي مشكل. مشيت انا وياه، وباقي عندي واحد الصوره في الشرطه عند البوليس ديال المدينه ديال طنجه. تصورت انا وياه وتصورنا في الطوموبيل غاديين، درنا فيديو وكان داير اللايف. قلت لي ما تبينيش، كان جالس حدايا وباقي اللايف يشهد على ذلك. وانا اللي ديت المزيت في طوموبيلتي ومشينا تصنتوا للمزيت. من بعد داز بعد غدوي ليه، داز ادم دخلوه للحبس. من موراها مولينيكس ما عرفتش واش كان خارج ولا كان داخل، المهم كان خارج على ما اظن. تم الاعتقال ديالو هي باش جابوا مولينيكس بخصوص الفيديو ديال التخشيه كله، بخصوص هذوك الاتهامات. هادشي اللي كاين. انا كنقول لك دابا الحيتيات ديال الامور كيفاش راها دايره، وكنعاود لك ولو تكون عندك الصفه ولا ما تكون عندك الصفه، حنا كندويو يعني مواطنين مغاربه، تكونوا في الجاليه ولا تكونوا هنا في البلاد، يعني كندويو كاملين بحال بحال. كنعاود لك الحيتيات كما هي. وكانت انا غلط في واحد القضيه، انا صنع لي الجوكر، ها هو يشهد على ذلك، الجوكر ديال فرنسا اللي مع تحفه. قال لي بعد على المزيت وطريق المزيت، غتولي في مشكل مع تحفه. وهذا خير دليل بان تحفه قبل مولينيكس كنزل واحد الاوديو ديالي انا وطالوني كيقول لهم بان هذا السيد تعرض مسكين الامور خايبه مع نوفل. وانا نوفل مصالح معاه، نوفل بحال خويا دابا الان، بحال خويا يعني صاحبي. قال لي هذا السيد هذا تحفه عنده مشكل مع المزيت. بعد من المزيت بديت كنضرب في تحفه. هذا هو الشيء اللي خرج تحفه ولا ضدي. اما انا تحفه بيني وبينه ما بيني وبينه حتى شي مشكل. وفي الاخير هذا المزيت هذا اللي كنحطو فوق راسي ومشى كان وياه الطعام، نهار مشى للفقره الوطنيه اول اسم جبدو هو انا. قال لك بانني انا اتخابر مع جهات اجنبيه. هذه قلناها، انا طلعت بيدي قلت المزيت نهار يجرب. اسمعني يا خويا العزيز، اسمعني، وهذا يشهد على ذلك. انا نهار تشد، نهار جبدني انا بانني انا مطلع كاعلامي، مطلع هذا السيد من اجل الصلح. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي لكم. سمعتوا مولاهم الشريف اللي تيتكلم وتيوضح شي امور اللي خطيره بزاف، وسمعتوا غيعطي شي ادوات يعطوهم لمحمد تحفه باش يخرج مولينيكس من السجن، من الحبس الخوت. هذا الشيء هذا اللي خطير بزاف. المزيت اللي قال لك هو اللي دار هذا الشيء كامل، واول منين تشد والمزيد شكون اللي جبد مولاهم الشريف. القضيه اللي صعيبه الخوت، والقضيه اللي مشكله عليها. شنو نقول لكم؟ تبعونا في هذه القناه، ما تنساوش باللايكات ديالكم والبارطاج باش ديما ان شاء الله نحط لكم الجديد. ها هو مولاهم الشريف قال لك تحفه كان تيقول غير الواقع، وكان تيقول الحقيقه هو اللي كان تيقولها تحفه عليها الخوت. شنو نقول لكم؟ مازال هاد القصه هذه مازال طويله، ومازال مولينيكس هيدوج وفي السناف، وهنشوفوه واش يخرج بصح ولا ما يخرج. وتحياتي لكم، فيديو جديد ان شاء الله.